ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا الكرام، قال تعالى في سورة الأنعام: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. فسلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. نرحب بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج القرآن علم وبيان. ما معنى كلمة الجن وما معنى كلمة الإنس؟ ما هي نار السموم؟ كيف يتحرك الجن؟ لماذا تعويذة نعل الفرس؟ ما الفرق بين الأجسام وبين الأجساد؟ ما معنى المستثنى على الانقطاع؟ ما هو الجان الأبيض؟ ما هو السحر في القرآن الكريم؟ لماذا طاسة الجان؟ وأخيراً، لماذا تلكما الشجرة؟ هذه هي الأمور التي سيتم إيضاحها من خلال هذه الحلقة التي تحمل عنوان السحر والجان بين العلم والقرآن، فتابعوا معنا. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. من نهاية لهب النار أي نار السموم خلق الله سبحانه الجان. وهنا تكون النار مختلفة ومتفاوتة في درجات الحرارة، أي تكون على شكل خلائط أي مارج. قال تعالى بسورة الرحمن الآية 15: وخلق الجان من مارج من نار. وكان الاعتقاد في السابق أن الجن والشياطين منهم يتحركون على شكل حلقات حلزونية نحو الأمام، فوضع الأقدمون تعويذة نعل الفرس على شكل دائرة ناقصة وغير مكتملة، حتى إذا دار عليها الشيطان لا يستطيع إكمال الدائرة فيسقط على الباب. ومجال الرؤية عند عين الإنسان هي ألوان الطيف السبعة، من الأشعة الحمراء وحتى البنفسجية، ولكن الأشعة تحت الحمراء والفوق بنفسجية لا تستطيع عين الإنسان إدراكها. وفي هذين المجالين تتحرك طاقة الجن، فلا تدركهم عين الإنسان. قال تعالى في سورة الأعراف الآية 27: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. البداية أعزائنا من المعنى اللغوي. ما معنى كلمة الجن وما معنى كلمة الإنس؟ الجن يعني المختفي والغير ظاهر، لذلك يسمى الجنين لأنه الطفل الذي لم يظهر بعد. قال تعالى: وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم بسورة النجم. عن إبراهيم عليه السلام قال تعالى: فلما جن عليه الليل رأى كوكبا، أي حينما غطاه الليل. ومنه الجنون بسبب اختفاء العقل. قال تعالى: وما صاحبكم بمجنون. عكسها كلمة الإنس. آنس بمعنى رأى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا. إذن رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا. لذلك يقصد الله سبحانه وتعالى بقوله في سورة الرحمن: يا معشر الجن والإنس، أي يا أيها المختفين ويا أيها الظاهرين. إذن الجن والإنس هم مخلوقات الله على هذه الأرض،
وهم الذين بينهم هذا الصراع الدائم. الجن هم مخلوقات خفية جن، لذلك لا نراها. لماذا؟ لأنهم خلقوا من الطاقة، من نار السموم. فما هي نار السموم؟ نار السموم هي نهاية لهب النار، هي أشد مناطق اللهب حرارة. قال تعالى: والجان خلقناه من قبل، أي خلق قبل الإنسان من نار السموم في سورة الحجر. وخلق الجان من مارج من نار. المارج هي خلائط من النار. قال تعالى: مرج البحرين يلتقيان، فهم في أمر مريج. فالمرج والمرج ومنه الهرج والمرج. قال تعالى: من مارج من نار، أي خلقوا من مجموعة خلائط من النار ومن نهاية لهب النار. نهاية لهب النار من بعد هذه المنطقة يبدأ النور. فالجان خلقوا من نهاية لهب النار. الملائكة الكرام خلقوا من نور. إذن هنالك تقارب في مجال الترددات في الطاقة. لذلك الجن قادرين على الاستماع إلى الملأ الأعلى، بينما الإنسان مثلا رائد الفضاء إذا حاول أن يضع أذنه لكي يستمع إلى الملأ الأعلى فلن يسمع شيئا. بما أن الجن ذوي طبيعة موجية، أي أمواج الطاقة، فهم يتحركون بكل الجهات لكن بسرعات قليلة وليس بسرعة الضوء. لماذا؟ لأن سرعة الشهب التي نراها في الليل هي أسرع من سرعة الجن، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب. لو كانت سرعة الجن تعادل سرعة الضوء لما استطاعت الشهب والنيازك من قذف هذه المخلوقات التي هي بالنسبة للشهب أصلا مخلوقات خفية. كيف يتحرك الجن؟ يتحركون بالمعنى العصر الحديث بما يسمى الدفع النفاس. قال صلى الله عليه وسلم بشكل فيزيائي يوضح كيفية تحرك الجن بطريقة الدفع النفاس في الحديث الذي رواه الإمام البخاري والإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان وله ضراط، أي بمعنى الدفع النفاس، مثلما تتحرك الطائرات النفاسة التي نراها حاليا بالشكل. يخرج الدفع النفاس فتتحرك الطائرة بالاتجاه الثاني. كان الاعتقاد في السابق ومن ضمنها الأساطير أن الجن يتحركون بحركة لولبية نحو الأمام. من هنا جاءت فكرة التعويذة التي على شكل نعل الفرس التي توضع غالبا على أبواب البيوت. كان يعتقد في السابق أن الشيطان وهو يتحرك بهذه الحركة اللولبية يضعون له نعل الفرس الذي هو عبارة عن دائرة ناقصة. لماذا الدائرة هذه ناقصة على شكل نعل الفرس؟ حتى إذا جاء الشيطان وتحرك ضمن نعل الفرس فالدائرة ناقصة، يتحرك من طرف إلى طرف ثم يسقط على باب البيت ولا يستطيع الدخول. من هنا وضعوا فكرة تعويذة نعل الفرس. الإنسان له مجال رؤية بالنسبة للعين، مجال الطيف أو ألوان قوس قزح. هذه ألوان الطيف السبعة تبدأ من الأحمر وتنتهي عند الأشعة البنفسجية، أي من 1 وأمامها 14 صفرا حتى 1 وأمامه 15 صفرا بالهرتز. هذا مجال الرؤية عند الإنسان. لكن هنالك أشعة تحت الحمراء وأشعة فوق البنفسجية، هذه غير مرئية بالنسبة إلى الإنسان. فالجن إذن إما موجودون في المنطقة الأشعة تحت الحمراء أو في الأشعة فوق البنفسجية، لأنه إذا كانوا ضمن مجال الرؤية الإنسانية فسوف نراهم. فطالما هم جن وغير مرئيين، كما قال صلى الله عليه وسلم حينما استمع إليه نفر من الجن فقالوا: أرأيتهم يا رسول الله؟ قال: لولا دعاء أخينا سليمان، لأن سليمان عليه السلام قال:
ربي هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، فالله سخر الجن إلى سليمان، وبعد سليمان لم يسخر الجن إلى أحد. الأشعة فوق البنفسجية هي أشعة باردة، وكل مخلوق يجب أن يكون فيه شيء من الطاقة أو شيء من الحرارة. لذلك الأشعة تحت الحمراء كما نرى بالشكل هي الأشعة التي فيها شيء من الطاقة. فالله أعلم أن الجن يتحركون في مجال الأشعة تحت الحمراء، لكن إلى مسافة أبعد، لأن الإنسان استطاع أن يوجد عسكريا مناظير تعمل بالأشعة تحت الحمراء، لكن الجن حتى خارج مجال هذه المناظير الليلية. ما هو الفرق بين الأجسام بالميم والأجساد بحرف الدال؟ الأجسام مثلنا مكونة من مادة وروح زائد نفس، وهي مرئية، لكن الأجساد هي شكل فقط بدون أن يكون فيها حركة أو روح. فالسامري مثلا أخرج لهم عجلا جسدا وليس جسما إلى بني إسرائيل في القصة الشهيرة مع موسى، أخرج لهم عجلا جسدا له خوار. فلا يستطيع السامري أن يضع روح أو يضع طاقة لكي يبث الحياة داخل هذا العجل. قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم عن أمنا عائشة رضي الله عنها، قال: خلقت الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج أي خلائط من نار، وخلق آدم مما وصف لكم أي من الطين، ثم من الطين اللازب، ثم من حمأ مسنون، ثم من صلصال كالفخار. إذن هذه المخلوقات أيضا هي على شكل أجساد غير مرئية بالنسبة لنا. يقسمون إلى قسمين: جانب كافر وجانب مكون من طرائق قددا. الجانب الكافر فقط إبليس اسمه الشخصي ولقبه الشيطان. قال تعالى: إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أما لقب الشيطان يطلق على كل مخلوق شرير سواء كان إنسيا أم كان جنيا. قال تعالى: شياطين الجن والإنس. إذن كبير الجن يسمى عفريت. قال تعالى: قال عفريت من الجن. أما كبير الشياطين يسمى مارد. قال تعالى: وحفظا من كل شيطان مارد. أما باقي الجن فقالوا منهم القاسطون ومنهم المسلمون. لكن هنالك موضوع فعلا في سورة الجن. لماذا في سورة الجن الآية 11 يقول الجن عن ذاتهم: وأما القاسطون أي القاسطون من الجن، والقاسط هو من يأخذ قسطه وقسط غيره، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. لكن لماذا البشر سيكونون حصب جهنم بحرف الصاد، أما الجن فهم حطب جهنم بحرف الطاء؟ فما هو الفرق بين الحطب وبين الحصب؟ الجن مخلوقون من النار، وهم سيعذبون أيضا في النار، لذلك هم حطب أي متجانسين مع طبيعة تكوين جهنم، لكن يعذبون في النار. فالإنسان مثلا خلق من طين، لكن يمكن أن يرجم بالطين والحجارة ويتعذب. لكن كلمة حصب في القرآن الكريم التي وردت في سورة الأنبياء: إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. والحصب هو الوقود، فوقود النار واشتعال النار سيكون من صنفين: الناس والحجارة. قال تعالى: وقودها الناس والحجارة. بينما الجن ليسوا وقودا للنار لأنهم متجانسين معها، فالجن حطب جهنم بينما الإنس حصب جهنم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. السؤال الذي يطرح نفسه: هل إبليس من الملائكة أم هو من الجن؟ في سورة البقرة: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. كلمة أبى أي امتنع ذاتيا دون أي مؤثر خارجي. لكن في سورة الكهف الآية 50
إلا إبليس كان من الجن. فكيف سنوفق بين ما ورد في سورة البقرة وبين ما ورد في سورة الكهف؟ نعود إلى سورة البقرة ونضع هذا التحليل. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. يجب أن نتوقف هنا ونذهب إلى سورة الحجر الآية رقم 30. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. إذن صنف الملائكة سجدوا أجمعون. إلا في اللغة العربية بحث في الاستثناء يسمى المستثنى على الانقطاع، أي المستثنى منه ليس من صنف المستثنى. مثلا يمكن أن نقول جاء المعلمون إلا الطلاب. والمستثنى على الانقطاع له أمثلة كثيرة في القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى يقول إلى موسى: يا موسى أقبل ولا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم. فهل حاشا الرسل الكرام، هل من الرسل من يظلم؟ هذا مستثنى على الانقطاع. إني لا يخاف لدي المرسلون، نقف. إلا من ظلم بدأ يتحدث عن صنف آخر هو الظالمين. لذلك مثل ما نرى هنا عندنا مستثنى على الانقطاع. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. في سورة الحجر فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. هذا مستثنى على الانقطاع، فانطبق معنا مع ما ورد في الآية 50 من سورة الجن أن إبليس هو جني، أي مستثنى هنا على الانقطاع مثل ما نرى. والجن أصلا يقولون وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وسفيههم هو إبليس. فكان أمره مكشوفا حتى عند الجن، حتى ما قبل الرسالات، فكان مقيما عند الجن أن له صفة الفاسق أو السفيه. إبليس هو قلنا أنه الاسم الشخصي. وردت كلمة إبليس في القرآن الكريم 11 مرة، ومن المفارقات العجيبة أنه وردت الاستعاذة منه أيضا 11 مرة. وكلمة إبليس بمعنى القانط أو القانط من رحمة الله. قال تعالى: ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون في سورة الروم. وفي سورة الأنعام فإذا هم مبلسون. أما كلمة الشيطان فهي تأخذ الصفة. فهنالك شياطين عند الإنس أيضا. قال تعالى عنهم في سورة البقرة: وإذا رأوا الذين آمنوا المنافقون قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم من الإنس قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. لكن ما هو الجان الأبيض؟ يمكن إطلاق كلمة الجان على الأفاعي والحي الصغير. قال تعالى عن موسى عليه السلام عندما كان في الوادي المقدس حينما ألقى العصا، قال تعالى: فلما رآها تهتز كأنها جان، أي حية صغيرة، ولا مدبرا ولم يعقب. لكن كبار الأفاعي يمكن أيضا أن يطلق عليهم لقب الشياطين. قال تعالى صراحة عن شجرة الزقوم في نار جهنم: طلعها كأنه رؤوس الشياطين، أي رؤوس الأفاعي الكبيرة. هنا قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود عن ابن مسعود، قال صلى الله عليه وسلم: اقتلوا الحيات كلها إلا الجان الأبيض. أي الجان الأبيض هو نوع الأفاعي التي لها لون أبيض، وهذه الأفاعي غير سامة. فوجه صلى الله عليه وسلم هذا التوجيه، أي عدم قتل حتى الحيوان إذا كان لم يسبب لنا الأذى. ننتقل إلى فاصل قصير نتابع بعده هذه الحلقة، فابقوا معنا أعزائنا. أهلا بكم من جديد. بقي من التساؤلات: ما هو السحر في القرآن الكريم؟ ما هي طاسة الجان؟ ثم لماذا تلكما الشجرة؟ فتابعوا معنا من جديد.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. هذا النوع من الأفاعي البيضاء الصغيرة يدعى الجان. وفي الحديث الشريف الذي رواه أبو داود برقم 4577: اقتلوا الحيات كلها إلا الجان الأبيض. وبدأت الشعوذة في بابل القديمة، حيث كان البابليون يعتقدون أن الشياطين تسكن الأماكن المهجورة والمظلمة وتتلبس البشر، وكان يخرجها كاهن متخصص يدعى آشيب. وطاسة الجان هي طاسة نحاسية، حيث كان الجان نوع من النحاس الفاخر، كانت تصنع منه طاسات الحمامات التركية، فاعتقدوا أن الجان تسكن داخل الحمامات. هنالك أسطورة قديمة تقول أن إبليس قد تحول إلى أفعى فدخل على الجنة وأوحى إلى حواء بالأكل من الشجرة فأكلت، ثم أوعزت لآدم بالأكل فأكل. هذا فعلا في الواقع هو أسطورة سومرية مثل ما نرى في الشكل. فنرى في الشكل شخصين، آدم وحواء والشجرة بينهما، والأفعى خلف حواء توحي لها بالأكل. القرين دائما يكون شيطانا ولا يكون جنيا عاديا. قال تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. إذن ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. ولم يقل القرآن ومن يكن الجن له قرينا فساء قرينا. يعتمد إبليس في إغوائه على الإنسان بالسيطرة على الذاكرة فقط. ورد النسيان في القرآن الكريم مرتين، ونسب حصرا بالاستثناء بإلا إلى إبليس. فيوسف عليه السلام يقول لأحد صاحبي السجن: اذكرني عند ربك. تتابع الآية: فأنساه الشيطان ذكر ربه. فتى موسى الذي هو يوشع ابن نون وهو ابن أخته لموسى: أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. لذلك جاء الحل في سورة الكهف: واذكر ربك إذا نسيت. وننصح السادة الطلاب حينما يتعرضون إلى النسيان أثناء الامتحان، بدل أن يقوم الطالب بالذكرى: أين وضعت السؤال، أين قرأت هذا السؤال، أين قرأت هذه الفكرة، يذكر ربه فقط، يطرد ما يسمى بالعلم الحديث الفيروس الذي هو الشيطان المسيطر على الذاكرة، فتعود الذاكرة إلى الطالب وتعود الذكرى فورا ويستمر في الكتابة. معظمنا سبحان الله لا نطبق هذه القاعدة: واذكر ربك إذا نسيت، لكي نطرد الشيطان ونطرد الإبليس. كيف تكلم القرآن الكريم عن السحر؟ ما ورد في الواقع في سورة البقرة بالآية 101، أي موضوع السحر وهاروت وماروت، يجب قبل أن نناقش الآية رقم 101 في سورة البقرة أن ننظر إلى الآية التي قبلها، الآية رقم 100. لماذا؟ لأن الآية 101 أولها حرف الواو، واو الاستئنافية: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. إذن يجب أن ننظر إلى الآية التي قبلها. الآية التي قبلها تتحدث عن اليهود والكافرين في المدينة. فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله أي القرآن وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، أي اتبعوا التوراة البابلية التي كتبت في بابل، وفيها ورد أن 2 من الملائكة
قد قالوا إلى الله سبحانه وتعالى: أرأيت ألم نقل لك أن الإنسان سوف يفسد في الأرض؟ الملك أيها السادة ليس عنده أي صلاحية لكي يحتج أو يناقش الله. الملائكة لهم صفتين فقط: يسبحون الليل والنهار لا يفترون، والثاني لا يعصون الله ما أمرهم. والملك لا يتحدث إلا في حالتين: إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. فالآية رقم 101 من سورة البقرة، الماء، حرفي الماء الواردين في هذه الآية، يجب أن ننظر إلى الماء هنا أنها نافية وليست اسم موصول بمعنى الذي. ما كفر سليمان، ما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. إذن الآية تنفي فكرة أن ملكين نزلا من السماء وارتكبوا الفواحش الثلاثة المعروفة لدى الكثير. إذن نعود إلى كلمة السحر. السحر هو كل شيء لا يمكن تفسيره علميا أو منطقيا. لماذا؟ فرعون حينما لم يستطع أن يفسر كيف تحولت عصا موسى إلى ثعبان مبين، كان سهلا عليه أن يطلق صفة السحر على هذه الحادثة. فقال له فرعون: إني لأظنك يا موسى مسحورا. وكلمة ظن في القرآن الكريم لها معنى التوكيد: هاؤم اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها، والثلاثة الذين خلفوا وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه، أي تأكدوا. إذن كل شيء لا تعرف كيفية حدوثه فيزيائيا أو منطقيا من السهل أن نقول أن هذا نوع من السحر. الإنسان المسحور هو إنسان أصلا فيه مرض، يتصرف ويتكلم بأمور غريبة من مخزون اللاوعي الذي لديه. فالإنسان أكثر الكائنات تأثرا في وجدانه، وهذه الفعالية الإنسانية النفسية تدفع الإنسان الأمي أحيانا بأن يتحدث ويقرأ حتى بلغات أخرى، وهذه من الحالات المرضية. وردت كلمة السحر مع مشتقاتها في القرآن الكريم 56 مرة، كلها في الذم، لأن القرآن الكريم هو حقائق، والذي أنزل إليك من ربك الحق في سورة الرعد 1. أما السحر والشعوذة فأباطيل وأوهام. لذلك قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف: من أتى عرافا أو منجما فصدقه فقد كفر بما نزل على محمد. لماذا كفر بما نزل على محمد؟ الكفر هو الرفض والتغطية، ومنه الكفر. نزل على محمد صلى الله عليه وسلم القرآن بالحقائق، والسحر هو أوهام. فمن آمن بالسحر والشعوذة فقد كفر بما أنزل على محمد. قال أبو بكر الرازي: إن السحر لا حقيقة له، وإنما هو تخيل ومخيل ونوع من التمويه. لأن السحر كما قال صلى الله عليه وسلم هو من السبع المهلكات أو الموبقات، فقال: اجتنبوا السبع الموبقات. فقالوا: وما هن يا رسول الله؟ قال: الشرك بالله والسحر. إذن جاء السحر بالمرتبة الثانية بعد الشرك بالله، وباقي الحديث: قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الزنا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. رواه الإمام البخاري في الوصايا عن أبي هريرة رضي الله عنه. الإنسان السليم المعافى يتكلم، يتحرك، يبدي مشاعره نتيجة كم هائل من المؤثرات الكهربائية والعصبية والمؤثرات الكيميائية في الغدد بشكل منتظم تماما. إذا اختل أي من هذه المؤثرات تختل غالبا الوظائف كلها أو بعضها. تختل الكلام، يختل الحركات والتصرفات، وتبدو هذه التصرفات غريبة جدا، كأن تقوم امرأة بالتكلم بصوت رجل مثلا. الواقع أنها حالات مرضية، وهي نوع يمكن أن يعرف بشكل دقيق أنه خلل في الطاقة.
فالإنسان المسحور وقاكم الله من السحر في حال أمور الشعوذات عليه يبدأ يتكلم ويتصرف، لكن هذه حالة مرضية يمكن علاجها، فعلينا ألا نخاف من أن فلان كتب لنا سحرا أو فلان مربوط بما يسمى ربطه الجن أو ربطه الساحر. الموضوع الطريف، من أين جاءت كلمة طاسة الجان؟ في السابق كان يوجد الحمامات خاصة في تركيا المشهورة بالحمامات التركية. الجان هو نوع أيضا من نوع النحاس الفاخر، فطاسة الجان هي المقصود فيها طاسة مصنوعة من النحاس الفاخر. لكن حينما كانت توضع هذه الطاسة داخل الحمامات، وارتبط في السابق والفكرة بابلية أن الشياطين والجن يسكنون داخل الحمامات، من هنا يخافون من فكرة سكب الماء الحار في الليل في الحمامات. لكن إذا كان كل من سكب ماء حارا داخل المجاري يصاب بضربة من الجن، فماذا نقول مثلا عن الغسالات الأوتوماتيكية إذا عملت في الليل، حينما تقوم بتفريغ الماء تفرغ ماء حرارته حوالي 90 درجة، ثم المصانع والمعامل كلها تسكب ماء ذو حرارة مرتفعة داخل المجاري. إذن طاسة الجان هي بمعنى طاسة النحاس، وليس المقصود فيها الطاسة التي يستخدمها الجن في الحمامات القديمة. الموضوع الهام، لماذا قال تعالى وناداهما ربهما أي لآدم وحواء ألم أنهكما عن تلكما الشجرة؟ في اللغة العربية نقول تلك الشجرة، لكن تلكما الشجرة أي أن آدم وحواء عليهما السلام قد أكلا من شجرتين لكن من صنف واحد، لأن الأشجار هنالك شجرة مذكرة وشجرة مؤنثة، ويجب أن تقوم بينهما عملية تلقيح لهذه الأزهار لكي تتحول إلى ثمرة، فجاءت الكلمة في منتهى الحكمة تلكما الشجرة. غالبا يكون الإلقاح عن طريق الحشرات والنحل، وغالبا يكون عن طريق الرياح. قال تعالى وأرسلنا الرياح لواقح. سبحانك اللهم وبحمدك أنت الذي أبطلت السحر منذ زمن موسى، فقلت ولا يفلح الساحر حيث أتى. ما جئتم به من السحر فإن الله سيبطله. ادعوا أعزائنا دائما بهذه الآية الكريمة: ما جئتم به من السحر فإن الله سيبطله. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم وسلم على سيد المرسلين. لقد أبطلت السحر عن أخيه موسى ليكون قدوة للبشرية، وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين، وسلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات.